من القرآن الكريم قراءة من القرآن الكريم. هل أنتم مستعدون؟ نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى. والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل. ألم تر كيف فعل ربك بعاد ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. عاملة ناصبة تسلى نارا حامية تسقى من عين آنية. الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت والقمر إذا تلاها والنهار إذا تجلاها والليل إذا يغشاها. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين. كتاب
മാഷാ അല്ലാ. അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി.